السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لجميع المتابعين اللي كيشاهدونا الفيديو ديالنا، الفيديوهات حتى الاخير. الله يجازيكم بخير، وشكرا للناس اللي كتقول فينا كلام د الخير. تحياتي لهم من جبل إذاعة. هنا الشرقي هود علينا، يعني خصنا دابا نهودو بحالنا. بلاتي نشوفو شنو كاين في هاد الكهف هذا الفوق. الله، طريق صعيبة، ولكن عندو فيديوهات ان شاء الله في المستوى. هذا هو الكهف ديالنا اللي وصلنا له. إذا شفتوا معنا هذا الكهف هذا، والله لا ما شاء الله الكهف كبير. وهذا ثاني غنخلي على المباشر نشوفوا حتى شنو غادي نلقاو في ديك الكهف. بسم الله وتوكلنا عليك يا الله. إذا شفتوا معنا هذا الحجر هذا فوقاش ما كيخرج الماء كيكحل الحجر دغيا، كيكون حجر ابيض. إذا شفتي لاحظتوا هنايا البلاصة اللي كيخرج فيها الماء حتى ديك اللون كحل كيبقى واحد المدة طويلة. وهذا الكهف هذا والله تيخوف. بسم الله وتوكلنا عليك يا الله. سبحان الله، جيب العائلة كاملة جلس هنايا وخيم. وشو الشتا كاين، الماء كيقطر. نزيدو نشوفو من داخل شنو. شوف ما شاء الله، شوف سبحان الله. إذا لاحظت واحد الجمالية كاينة من داخل في الكهف، سبحان الله. هنا غادي يقولنا الأخت زكية، تحياتي لك أختي الغالية. شكرا على لما تقول لك دخلنا الكهف ضروري من الدعوات ومن الأحسن تكون تقرأ آية الكرسي والمعاوذتين باش يزول منك واحد الخوف وواحد الهيبة تكون لما تكون بوحديتك. شكرا لك أختي، الله يحفظك. وشوف على مغارة تبارك الله، هذا الكهف هذا كبير بزاف. وهنا غادي نقول شكرا جميع المتابعين، كل واحد بالاسم ديالو، تحياتي لهم جميعا. هذا الكهف هذا كنشوف اكبر كهف كنظن كاين اللي هو هذا، باش يمكننا نطلعوا له ولا ما نقدروش. بسم الله، الطريق ديالو صعيبة. الولاية سكنة. اخي احمد، انا سكون ضروري معك شي واحد اللي غادي. ما شاء الله ما شاء الله، واحد الكهف تبارك الله كبير بزاف. كنت غندخل هنايا ولكن بوحدي جاتني ما كاينش اللي غتبالي لا تليفون لا والو. المهم تحياتي لكم جميعا من جميع المشاهدين. وهذا المنبع للشلال ديال الداري. شوف ما شاء الله. ما شاء الله. شوف على الجمالية، شوف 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 الجمالية ما شاء الله. وهنا لقيتونا غادي نهودو بحالنا، نهودو من هنا. وخاي احمد هو جالس هنا. تحياتي لخاي احمد. يا الكابيطان شدنا كلشي داير في الخلا ومعانا. شوف ما شاء الله على لوحة فنية، واحد الجمالية يا سلام، واحد الجمالية سبحان الله. صح ما شاء الله. هنايا الخاطر ما يمكنش نهبط من هنا، نرجع بحالي وصافي، حيت الحجار الشلال كيرش عليه الماء وديك الماء كيزهق. عندي نهود بسرعة. ما شاء الله. يا بحالنا اخي احمد.